انتم تعرفوا باللي احنا بصدد يعني قمنا باستكمال كل الملف الخاص بالترشح لكان 2025، والذي سيتم يعني وضعه على مستوى هيئة الاتحاد الكروي القارية في القاهرة في 48 أو 72 ساعة القادمة قبل الآجال المحددة اللي هو 16 أفريل. وهذا الأمر أيضا يعني حبيت من خلال هذه المناسبة أيضا أشكر كل القطاعات اللي شاركت في إعداد هذا الملف، واللي كان ملف يعني جيد يحتوي على كل يعني les grands agrégats الخاصة يعني الاقتصاد الجزائري، بالمجتمع الجزائري، بالمقدرات الجزائرية، بالإمكانيات التي تضعها السلطات الجزائرية لإنجاح هكذا تظاهرة. ربما الفرق الذي يفرقنا على بعض الدول الأخرى المترشحة، الدول الأخرى مترشحة بملفات c'est des maquettes، يعني نتاع مشاريع واش رايحين معولين ينجزوا منا ل 25. احنا ماناش مترشحين ب des maquettes، مترشحين بمشاريع منجزه حقيقية، سواء يعني اللي راهي موجودة في العاصمة او اللي موجودة في الولايات الاخرى، وايضا مترشحين بمشروع نتاع هياكل رياضية اخرى تستجيب للمواصفات نتاع الاتحاد القاري واللي موجودة في العديد من الولايات، باش الرسالة اللي تفوت باللي المجتمع الجزائري مجتمع رياضي من محبي كره القدم يعني بامتياز في القارة الافريقية هذه.